Bonsoir les filles، واش راكم اليوم؟ ان شاء الله تكونوا كاع ملاح. واش راكم هاد الايامات مع الشتاء وكلش والبرد؟ يعني ان شاء الله تكون خير وبركة علينا يا رب العالمين. انا اليامات هادو راكم كيما على بالكم رانا مع سوسو، اديها وجيبها اديها وجيبها. شتو كانت programmée انها دير l'opération تاعها نهار الحد اللي فات، بصح malheureusement كي ديناها له parce que قعدت ال week-end ما ديناهاش، لقاها عندها الحمى، لقاها عندها 38 virgule، لا لا، لقاها 40، عفوا، لقاها 40 نهار الحد، قالها 40. ومن بعد قالنا ما نقدرش ندير لها اليوم راهي بالحمى، عطالها دواء تاعها. ومن بعد زدنا ديناها له ثاني بالاثنين، بالاثنين لقاها 38,2. قالنا كيف كيف مازالت شغل ت respirer difficilement. زاد قالنا زاد عطالها دواء، قالنا خليوها شوفوها الى تحسنت غدوه ندير لها غدوه. ومن بعد نهار ثلاثة تاني ديناها له العشية parce que لقيناها ت respirer difficilement، سما قلنا seulement ما يديرلهاش. من بعد كي شافها قال لي راهي مليحة، قالنا جيبها لنا غدوه الى ريحت وكذا، جيبوها لنا غدوه نديرو لها. ايا الحق النهار اليوم نهار الاربعاء ديناها له، كانت مليحة، يعني دار لها l'opération هذيك، نحالها les kystes هادوك. ومن بعد يعني احنا يعني قالنا نديرو لها على 10، قالنا شغل نعيط لكم. ومن بعد قعدت اختي استنات استنات استنات، يعيط ما عيطش، وانا كنت نعيط لها تقول لي ما تعيطيليش انا نعيط لك. من بعد على 12 عيطت لي، قالت لي بلي شغل هدرت معاه، قالت لي شغل دار لها l'opération هذيك، قالت لي بلي شغل هذاك les kystes هذوك شغل نحاهم وكلش. قالت لي شغل قالها واش كان الشك فيها، كانت tumeur وكذا. بصح شغل bizarrement كي رحنا العشية جبناها كلش، درها لها 400,000. كي رحنا شفناها كلش حسبتنا خلاص نلقاوها خلاص c'est bon، يعني كنا نمشيو ونوليو للور. بعد كي لحقنا لقيناها يعني خلعنا، لقيناها وجهها شباب وهي شغل تبان مليحة كلش. خلعت، قلت لها كيفاه هذا تبان هكذا. من بعد عطاها لنا، قالنا تعطيو لها الماكلة هكذاك في الليل، ما تعطيولهاش دوكا حتى شغل تنوض كاع. ملي جات وهي تعيط تعيط باش تاكل، تحب تخرج من la cage هذاك. خليناها شوية حتى ل6 هكذاك، بعد خرجناها من la cage. بعد عيطنا له قلنا له شغل الا نعطيو لها تاكل ولا لا لا، قالنا حتى خليوها حتى 7 باش تعطيو لها. بعد على 7 عطينا لها تاكل تاكل ما حبتش تشبع، يعني حتى خلعتنا، قلنا كيف هذه المخلوقة هذه راهي تاكل هكذا، jamais كلات كيما هاد الخطرة. وشغل تغسل وكلش وتنوض وراهي تمشي وكذا. ما نعرف يعني اليوم ما فهمناش bien parce que كانت عنده واحد اخر قط ثاني كان grave. Donc غدوة نشوفو نسقسيوه واش بيها، واش حالتها، كيفاه هادي وكذا. يعني ان شاء الله تكمل هكذا تاكل وتقعد شغل ما ديرناش كيما كانت غير يروح الحليب في هذاك تاع دواء ت rechuter وتولي ما تقدرش ت respirer وكلش. ان شاء الله هاد الخطرة يعني كيما نحالها les kystes هادوك تولي تاكل normal وتقعد حالتها مستقرة، ما توليش هكذاك ت rechuter. دوك نشوفو يعني غدوة نشوفو كي نعاودو نديوها له نشوفو واش يقول لنا. يعني même كلات هذاك الماكلة تاعها، زدنا درنا لها la soupe كيما مولفين، زادت كلات ثاني، بعد عطينا لها شوية كاشير هكذا كلات، وقعدت تلعب وشغل وتعيط على هذاك القط الصغير هذاك. يعني انا حسبت نجيبوها دايخه وحسبت انها تصرانا كيما هذيك الخطرة، finalement هذا شغل دقيقة فاقت وكلش. بالك ما دارلهاش بزاف l'anesthésie كيما هذاك دوخها. هذا ما كان، رانا اليامات هذو كاع يتشابهوا، يعني رانا presque mars avril، انا presque قريب 3 شهور ورانا هكذا، رجل في الدار رجل في ال vétérinaire، يعني يوميا رانا هكذا. ان شاء الله ربي يقدرنا، وان شاء الله ربي يعطي لها صحتها، وان شاء الله تبرى وتولي تجري وما ترشوتيش كيما اموالفه. هذا ما كان، مبقى لي غير نقول لكم اتهلاو في روحتكم وحاضروا روحتكم، ما تنساوش تدعوا لسوسو ربي يشافيها، وانتم ثاني اتهلاو في les animaux تاوعكم. يعني هما كيما يقولوا هما اللي راهم يونسونا، هما يعني شغل واحد منا. هذا ما كان، نتلاقاو غدوة ان شاء الله في فيديو جديد ومع سوسو واخبارها اليومية.